أكبر. الحولي 13/8/2013. الله أكبر، الله أكبر. الحولي 13/8/2013. الله أكبر، الله أكبر. حاجز مؤسسة المياه وحاجز مدينة أورموس يقومون بقصف المدينة منذ الصباح الباكر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حولي 13/8/2013. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. حولي 13/8/2013. الله أكبر. منذ الصباح الباكر تقوم قوات النظام بدك المدينة بالدبابات. الله أكبر، بالمدفعية الثقيلة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. هاي هون لك تحت. الله أكبر، الله أكبر. الحولي 13/8/2013. الله أكبر.